خوتي قبل ما نشريو هاد الخرابي اللي هو ديال السعله وديال ارتفاع درجات الحراره، نتاكدوا مزيان واش هو ديال هاد الشركه الهنديه اللي الخرابي ديالهم تسبب في الوفاه ديال 70 طفل. سمعوا معايا مزيان وكنتمنى البارطاج على اوسع نطاق، لان هاد الشيء هذا عنده علاقه بالاطفال ديالنا ويمكن يتسبب في الوفاة لا قدر الله د وليداتنا. سمعوا مزيان هذا الفيديو وكنتمنى يوصل لجميع البيوت المغربية والغير المغربية. Alerta en Gambia tras conocer que han muerto casi 70 niños por tomar jarabes para la tos y el resfriado. La Organización Mundial de la Salud alerta de 4 medicamentos pediátricos. Gonzalo. A la misma compañía farmacéutica es india y no es la primera vez que tiene problemas con sus productos. El gobierno de Gambia ha prohibido su venta en el país. La empresa distribuye mercancías en África, América Latina y el sudeste asiático, pero no en Europa. السلام عليكم. كما سمعتوا اخوتي، alerta en Gambia por tomarse jarabes para la tos y para resfriado. كنهضروا على غامبيا اللي كتنتمي للدول الافريقيه. كنهضروا على الوفاه ديال قرابه ديال 70 طفل بسبب ديال هاد الخرابي اللي هو السعله والسخانه، نقولوا السخانه. ولهذا المطلوب كنترجاكم ان هذا الفيديو يتبارطاجا على اوسع نطاق. كنهضروا على غامبيا هي في الدول الافريقيه والمغرب ينتمي الى الدول الافريقيه. ما عرفتش هاد الشركه اللي هي الاصل ديالها هنديه واش تصدر هذا الدواء للمغرب ولا لا. المهم اللي بغيت وهو انكم تبارطاجيو هذا الفيديو على اوسع نطاق. هنا منظمه الصحه العالميه تحذر من هذا الدواء، احنا كذلك يعني نحذر من هذا الدواء اللي هو هذا الخرابي اللي هو ضد السعال والارتفاع ديال درجات الحراره. وكما عارفين احنا يعني دخلنا على فصل يعني الشتاء، نقولوا اوتونيو او الخريف والشتاء، يعني الموسم ديال البرد وديال السعله وديال الزكام. ولهذا المرجو البارطاج على اوسع نطاق، لان هذا الشيء هذا كيشكل خطر على الوليدات ديالنا. كنهضروا على وليداتنا خوتي. لحسن الحظ ان هذا الدواء يعني ما كيتصدرش لهنا لاسبانيا. المهم اللايكات ديالكم بكثره، البارطاج بكثره مع الاهل والاحباب والاصدقاء، ونمشيو للتفاصيل ديال هاد الفاجعه اللي ادات بالحياه ديال 70 طفل اخوتي، والعدد قابل للارتفاع. La OMS habla de cantidades inaceptables de sustancias que provocan serios daños en el riñón. Aliou tiene la mirada perdida mientras enseña la foto de su hijo. Ha muerto con solo 2 años. Estaba resfriado, tomó un jarabe y el resfriado se convirtió en una grave lesión renal. Murió a las 2 semanas. Mohamed estaba enfermo con fiebre. Así es como comienza. No es un caso aislado en Gambia. Al menos 66 niños han fallecido de la misma forma desde el pasado agosto. Mataron a 66 de nuestros hijos. Se supone que son el futuro de este país. Es muy triste. Estoy muy enfadado. Acosado por la urgencia, el país ha lanzado una campaña puerta a puerta para detectar y eliminar los 4 jarabes para la tos y el resfriado. La OMS, sin embargo, va más allá. Si bien los productos contaminados hasta ahora solo se han detectado en Gambia, es posible que se hayan distribuido a otros países. Todos pertenecen a una compañía farmacéutica india, una empresa que en los últimos 9 años ha sido acusada 6 veces de producir lotes de medicamentos deficientes. La compañía tiene sobre todo presencia en África, América del Sur y el sudeste asiático. اخوان الاخوات المغاربه، سلام الله عليكم وتحيه لجميع متابعي ومشاهدي قناه عثمان برسلونه في كل مكان. ودائما وابدا كما العاده كنتمناو تكونوا بخير وعلى خير وباحسن الاحوال. كما سمعتوا اخوتي، مويرين 66 نينيوز، القرابه ديال 70 طفل بغامبيا اللي كتنتمي للقاره الافريقيه، والمغرب كذلك وعده دول اخرى ينتمون للدول الافريقيه. هذه الشركه اللي هي من اصل هندي كتصدر الدواء للدول الافريقيه ودول من امريكا الجنوبيه وعده دول اخرى، ولحسن الحظ انها ما كتصدرش لاسبانيا والدول الاوروبيه. يعني لحسن الحظ انها ما كتصدرش العالم كامل. وهنا تحذير من منظمات الصحه
العالميه. المهم اخوتي نشوفوا الخبر، وكما سمعتوا معنا في هذا التقرير ديال انتيناتريس يعني الوفاه ديال 66 نينيوس، وكاين فيديو ديال انديغناسيون ديال البادريس ديال هاد النينيوس، يعني الاباء ديال هاد الاطفال، اللهم اغفر لهم وارحمهم وارزق ذويهم الصبر والسلوان، وانا لله وانا اليه راجعون. هنا وفاه، وكرر اخوتي كنتمنى البارطاج لهذا الفيديو، لان ما عرفتش انا هذا الدواء واش واصل للمغرب ولا لا، او لا لجميع البيوت او جميع دول العالم. يعني الانسان اذا الوليدات ديالو يعني وخاصه الناس مثلا اللي ما كيمشيوش للطبيب، غير السعله ولا الزكام ولا الحراره ولا هذا، كيمشيو ديريكتامينتي للفارماسيا، وهو كاين تحذير، ولكن دائما الانسان يعمل احتياط، يشوف هذا الدواء مزيان من المصدر ديالو، من ماجي، يعني ويسول الفارماسيا، يعني ماشي غير يشري الدواء ويمشي. هنا كنهضروا على الوفاه ديال 77 طفل، على القرابه ديال 77 طفل. هنا وفاه 66 عفوا طفل بسبب تناول ادويه السعال والبرد في غامبيا. هنا اصدرت منظمه الصحه العالميه تحذيرا بشان شراب تم تصنيعه في انديكا تسبب في وفاه 66 طفل. تبين ان شراب السعال والبرد مميت، لقي ما لا يقل عن 66 قاصر حتفهم في غامبيا بعد تناول 4 ادويه سعال مصنعه في الهند من قبل شركه مايدين الأدوية ذلك، ومن قبل منظمة الصحة العالمية. 4 شراب المميتة هي محلول الفموي، وشراب كوفيكس مالين للسعال للأطفال، وشراب ماكوف للسعال للأطفال، وشراب ماجريب. ذكرت منظمة الصحة العالمية في تنبيهها الرسمي أن التحليلات كنعتذر أخوتي لأن المقال مترجم باش نفهموه كاملين. في تنبيهها الرسمي أن التحليلات المختبرية لعينات المنتجات ال4 تؤكد أنها تحتوي على كمية غير مقبولة من ثنائي إيثيلين جلايكول وإيثيلين جلايكول. وحذرت المنظمة التي يقودها تيدورس أدهانوم من أنه حتى الآن تم تحديد هذه المنتجات 4 في غامبيا، ولكن كان من الممكن توزيعها بشكل غير رسمي على دول أو مناطق أخرى. كل دفعة من هذه العصائر أو العناصر يجب اعتبارها غير آمنة. وهنا افتتح تحقيق، يعني بعد وفاة 66 طفل بشكل مأساوي، فتحت منظمة الصحة العالمية تحقيقا في هذه المنتجات بعد تقارير أولى تم رفض بعض الأدوية من قبل الهند أيضا، واستخدمت فيتنام حق النقد المباشر ضد هذا الشراب في عام 2011. الآن أفادت الشركة الأدوية على موقعها على الإنترنت أنها تبيع منتجات إلى آسيا وإفريقيا وأمريكا اللاتينية. آسيا اللي فيها كنهضروا على جميع دول العالم، ولكن حنا يعني كنهضروا بالعربية، ولهذا كنركز على دول العربية، لأن الدول الأخرى ما غاديش يفهمونا، لأن هذا الشيء كيتعلق يعني بالصحة والسلامة لا ديال الأطفال ولا يعني ديال الكبار. يعني هنا ملي كتكون الصحة ديال الإنسان فوق كل اعتبار أخوتي. هنا أفادت شركة الأدوية على موقعها على الإنترنت أنها تبيع منتجات إلى آسيا وأفريقيا وأمريكا اللاتينية. وهنا تطلب الأمهات العدالة، يعني الأمهات ديال الأطفال الذين ماتوا بعد تناول هذا الشراب يطالبون بالعدالة. هنا 66 راه واحد الرقم كبير، يعني 66 طفل اللي هما المستقبل ديال غامبيا. لهذا السبب نحن بحاجة إلى العدالة، لأن الضحايا كانوا أطفالا أبرياء. وقالت إحدى الأمهات في مقابلة مع وسائل الإعلام بريطانية BBC: عندما أعطيناه الشراب توقف الإنفلونزا، لكنها خلقت مشكلة أخرى. هنا ابني لم يتبول وندد بعد أن خضع الطفل لعمل جراحية، انتهى به الأمر بالموت. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، وإنا لله وإنا إليه راجعون. هاد الوليدات راهما طيور ديال الجنة، الله يصبر الآباء والأمهات ديالهم. وحنا خوتي يعني نكونوا جد حذرين، يعني وخاصة الناس اللي ما كيمشيوش، اللي ما كيديوش الوليدات ديالهم للطبيب، اللي كيمشيو ديريكتامينتي يعني الفارماسيا، وخاصة ملي كيكون يعني النوع ديال هاد الأمراض بحال هذه اللي كتكون خفيفة، السعلة، حريقة الراس، السخانة، فكنمشيو ديريكتامينتي كنشريو الخرابي بلا ريسيطة ديال الطبيب بلا والو، كنمشيو كنشريو الخرابي وكنعطيوها لوليداتنا وما كنعرفوش شنو كنعطيو لوليداتنا. ولهذا للمره الاخيره اكرر كنطلب البارطاج على اوسع نطاق. راه كاين الصور ديال هاد الادويه، كاينه فيديو، كاين كلشي اخوتي. ما نطولش عليكم بزاف، نرجو مره اخرى البارطاج واللايكات. تهلاو لي فراسكم
أمسية سعيدة والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.